بسم الله الرحمن الرحيم. دمشق جوبر، 11/4/2013. الشهيد البطل المجاهد علاء الدين ابن سليمان عطايا أبو الحسن. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر!